منحييكم مشاهدي ومستمعي صوت لبنان كلينيك بلقاء جديد. لبنان احتل المركز الثاني بمؤشر التعاسة بعد أفغانستان بحسب الأمم المتحدة ومؤشر السعادة السنوي. نحن من أكثر الشعوب تعاسة وتوترا بالعالم. هل هذا يعني أنه نحن بحاجة لمرافقة نفسية؟ هل بعدنا عنا خجل من أنه نستشير معالج أو طبيب نفسي؟ هل ممكن يتحول الإحباط والتوتر اللي عايشينهم كل يوم وبحياتنا اليومية، هل ممكن يتحولوا إلى اضطرابات نفسية؟ كل هالتفاصيل وكل هالأسئلة رح أطرحها على ضيفتي اليوم الدكتورة نيكول هاني، معالجة نفسية عيادية للأطفال والكبار. أهلا وسهلا فيك دكتورة هاني. أهلا وسهلا فيك يا سيدة. يعني بنشوف نحن مبتسمين من برا، بنبتسم، بس نحن جوا بركان من الزعل والإحباط والتوتر عايشين فيه. صحيح، مزبوط. إذا بدنا نفكر بكل الأوضاع اللي عشنا فيها، هالشعب اللبناني قد ايه بده يتحمل. إذا عملنا جردة سريعة من بلشنا بالأزمة الصحية قديش أثرت على العالم، على الكبار وعلى الصغار. كورونا، من خوف، من هلع، من قلق، من توتر. العمل عن بعد، التعلم عن بعد عند الصغار قديش أثر فيهم. هالحجر المنزلي قديش عملت مشاكل زوجية. هالرجال اللي كان يروح على شغله بطل يروح على شغله، صار في عنده ضيقة، صار عنده قلق، كثرة التفكير، انتقالا إلى الأزمة الاقتصادية، ضيقة المالية، عالم طلعت من أشغالها، عالم ما بقى البنوك ما بقى فيها تعطي مصاري للعالم. تفكيرا بالهجرة، كتير من العالم هجرت، وصولا إلى أزمات اجتماعية سياسية، وصولا إلى انفجار بيروت. إذا بدك قديش عمل تروما عند الكبار والصغار، وبعدنا لتاريخ اليوم عم نعاني، وقديش عم من نساعد، تداعياته، قد عم نساعد هالعالم. دونك كل هالعوامل هيدول أثروا على الشعب اللبناني. يلي ما عنده قلق صار عنده قلق، اللي ما كان عنده اضطراب صار عنده اضطراب. فايه لازم نضون يوم على الصحة النفسية، ولازم نقول انه ما نخجل اذا حسينا باي عارض من هالعوارض نتوجه. مش ضروري دغري نروح على الادوية، لا، في علاج نفسي ان كان للصغار ولا للكبار. التعاسة، الإحباط، الحزن والتوتر مثل ما ذكروا بالتقرير السعادة السنوي، هل هن اضطرابات نفسية أو بعد ما وصلوا لهيدي الدرجة؟ هلا هي بتبلش أول شي بقلق، بحزن. كل واحد منا بيقلق، كل واحد منا بيحزن، بس يمكن لمرحلة نحن بنقلق. إذا ما في شيء عام وعامل جماعي بنقلق لفترة، بنقلق يمكن ظرف مارقين فيه، بس نحن على الصعيد العام عايشين بحالة جماعية من القلق. مزبوط. هلا نحن ببلش اول شيء القلق، وببلش الحزن، ببلش العتل، الهم الزايد، التفكير الزايد. هون ساعتها كل انسان منا بيقلق، برجع بنقول، بس القلق له درجات. بس وقت توصل الحاله لاضطرابات يلي بتدق باضطرابات النوم، بتدق باضطرابات الاكل، بتدق بافكار سوداء، بيجي انه الحياه منا حلوه، رح بفكر ينتحر. في كتير وصولا نحن سمعنا من الوقت من سنتين، وهيدا كتير في عالم بهالأزمة الاقتصادية اللي أدوا وصولا للانتحار. ما بعود في شيء خمول، ما بعود في شيء يبسطه بحياته. بيصير عنده كمان اضطرابات جسدية مثل ضيقة نفس، بيعرق، عوارض. طب هل هيدا اللي عم تذكريهم دكتورة هاني، هالعوارض تعني انه نحن كشعب لبناني كلهم عم نعيشهم، ام في اشخاص بيتاثروا اكثر من غيرهم يلي هن عندهم استعداد يصير عندهم اضطرابات نفسيه وبيجي هالقلق والتوتر اليومي بيزيدوا عليهم؟ اكيد اللي كان عنده استعداد اكيد بدها تزيد عنده اكتر، لانه انت بتعرفي، لانه ما بدنا ننسى في اوقات اشياء في عامل وراثي. يعني بيبقى واحد هو اشياء وراثيه عنده، والفاكتور يعني العنصر المفاجئ اللي صار زاد له هالشيء. يعني اذا بدنا ناخذ اكزامبل، اذا انا عندي قلق عادي وصار لي وقعد بمشكله كبيره، قلقي حيزيد. بينما الانسان اللي بيكون اوريدي هو عنده هالقلق موجود عاده، وقدام هالصعوبات اللي عم بيقطع فيها بدها تزيد عنده، بده يضطر لاضطرابات. هون ساعتها هيدا الالارم تبع الاضطرابات. مشان هيك لازم نقول للعالم ينتبهوا كتير منيح، ما ينتركوا، لانه هالشي حيأثر على محيطه، حيأثر على حياته اليوميه، حيأثر على عمله، حيأثر على علاقته مع اولاده
وعلى علاقته يعني هيك باختصار بالنسبة للعوارض، أي شخص هلأ كلنا نحن الحالة الاقتصادية والوضع اللي عايشينه عم بيأثر علينا جماعيا، ولكن ألارم مثل ما قلتي الأشخاص يلي عم بيشعروا بالعوارض يلي ذكرتيها هن أشخاص بحاجة لعلاج نفسي وما يتأخروا. ايه هلا هون نحن لازم نميز شوي. العلاج النفسي هو كيف بيكون؟ العلاج النفسي هو وقت تكون المشاكل قادرين بنقدر نساعد فيها ان كان الصغار ولا الكبار. يعني بريف سريع، صغار نعرف انه في اوقات صغار عندهم صعوبة تركيز، انتباه، او عندهم حركة مستمرة، او قلق، او بتعرفي بعد وفاة شخص، او ولادة بيبي بالبيت، بتعرفي الولد بيتغير اضطراب سلوكه. هون التوجه عند معالج نفسي ليقدر يساعد هالولد. بينما وقت نكون بحالة مثلا مستمرة ال ADHD أو اضطرابات مرضية، هون ساعتها لا بنجي عند المعالج النفسي مع الطبيب بالمساعدة مع الأدوية. بينما إذا رحنا عند المراهقين يلي هلأ عم نشوف أكتر إنه بتعرف القلق والخوف والانكزايتي، في السوشيال انكزايتي بنحسها عند كتير من المراهقين، وبتعرف أوقات من بعد صدمة عاطفية أو شيء هيك بيعملوا شوك صغير. وهون المعالج النفسي بيقدر يساعدهم، بيعطيهم توجيه، بيقدر يعطيهم جيدانس، بيقدروا يتوجهوا من دون ما يضطروا للأدوية إلا إذا كانوا بحالات كتير فيها اضطرابات جسدية. بينما الكبار إذا بدنا ننتقل مثل ما عم نحكي من قلق، من خوف، من توتر، من مشاكل زوجية، رح نعمل ثيرابي دو كوبل. أوقات بنقدر نوجههم بالعلاج المعرفي، رح نقول له كيف نساعد هالعالم، كيف نقدر نساعدهم تيكفوا حياتهم. بس أنا كإنسان طبيعي، كإنسان بعتبر حالي طبيعي عم عيش هالأزمة اللي الكل عايشينها، كيف بعرف انه انا بحاجة ل حتى ما نقول علاج نفسي، لان بعد عنا نقزة نحن، وانت بتعرفي اكتر، بعد عنا نقزة من المعالج النفسي او الطبيب النفسي، وكأنه نحن بنفكر انه لا انا ما بني شيء وانا دغري بنتفض. فهيدا شيء بعد التوعية حول دور والعلاج النفسي بعد منه كتير كبير بمجتمعاتنا. ايه مزبوط. بقى في كتير عالم ايه بفكروا انه معالج او طبيب يعني انا مختل عقليا، او لا مش هيدا اكيد غلط. بس ليكي بدي اقلك شغله من بعد على الارض، يعني عم نشوفه بالعيادات وبالNGO وكل شيء، عم نلاحظ انه لا صارت العالم هي ما بقى فيها تتحمل، عم بتروح دغري على العلاج النفسي لانه تعبت، عم بتضلها تحس بمأساة. لانه اذا بدنا نرجع للوضع اللي عم نعيشه كل يوم بيومه، ما بتعرفي كل يوم شو بصيبك يعني. بس إذا العامل الأساسي بالنسبة للشعب اللبناني هو الوضع اللي نحن عايشينه سياسيا، اقتصاديا، اجتماعيا، إذا هيدا العامل والسبب ما انتفى، أنا شو بتنفعني إني أروح عند أعمل علاج نفسي أو مرافقة نفسية لنسميها، وهو بعد ما انتهينا منه موجود ورح يضل. إذا ضل ولا ما انتهى، بس بالنتيجة بده يعالج حاله، بيترك نفسيته وصحته النفسية تتدهور، كيف بده يقوم بعائلته، كيف بده يقوم بولاده؟ ما هو إذا ضعفت نفسيته على طول في تعاسة واضطرابات بالنوم واضطرابات بالأكل وخمول، كيف بده يقوم بعائلته؟ كيف بده يقوم بشغله بعمله؟ بدها تنعكس عليه، يعني بدها تتدهور. يعني المرافقة النفسية بتقدر، الدعم النفسي المعنوي كتير مهم. يعني رحنا مش ضروري كمان في شغلة وقت نحس كمان رح نعطي ألارم، وقت نحس انه في شخص بالبيت عنده هيك حسينا بهالقلق وهالخوف وهالحزن، مش ضروري دغري العلاج المعالج نفسي، في يكون في سبور انسان حده يعطيه دعم نفسي معنوي، مش نزيد الطين بلة، مش نزيد القلق على الشخص. بس وقت نحس انه هالشخص رحنا كمرافقين ما قدرنا نساعده، ساعتها لا بنتوجه عند العلاج النفسي. اول شيء بيشوفوا المعالج النفسي يلي بينعمل العلاج المعرفي السلوكي، واكيد اذا كان في اضطرابات جسدية كتير قوية ساعتها بيتحول عن طبيب نفسي. بس بالأول بيمرق عند المعالج اللي هو بيحط خطة علاجية هوية.